باقي لك 3 ساعات. يا راغبا لنهايتي يدعوني، سلم على أهلي. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. احنا اليوم جايين في حملة كفاني مكافحة المخدرات بهدف توعية شباب المنطقة. ان شاء الله نشوفوا الشباب هذه، وان شاء الله يستوعبوا الفكرة، وان شاء الله نكونوا مبادرين للخير قدام. ما حاسبوا كفارين سرقتهم، ما لاح المهم احنا جينا لكم اليوم بهدف توعيه، فهمت؟ احنا جايين نوعيو، فهمت؟ وان شاء الله احنا كيما نقولوا، ان شاء الله كي راكم تمثلونا احنا، كيما قلت الشيء هذا تمثلني انا، كوني نعرفك وكونك في المجتمع تاعي وكونك يعني انسان فيه كيما يقول، ومن حقي اني نطرح لك نشوف في روحي انا هو انت، يعني الشيء اللي راك تدير به هذايا نشوف في روحي انا ثاني مسؤول عليه. الشيء هذا قبلنا نديروه قانون بلي ودي الشيء هذا ما كانش منه. قبلنا نجربوا هذا الشيء، على بالنا قبل صغار، على بالنا بلي هذا الشيء ما كانش منه، طريقه ما توصلش. واش رايح دير هذاك؟ شوف شوف زيد، انا اللي كيما انت عندي شيء، ما عندي حتى حاجة متوفرة ثاني باش تقول لي زيد ولا الاخر. كيما هذا اللي نعرفه بكري كان موهوب، كان عنده موهبة تاع انشاد، واحد ما يحضر له كاع في الانشاد. تجي اليوم انت تقنعني باللي الفيديو يدير لك هذا شيء يعني مستحيل. قول لي حاجة تعلمتها من عند الله غالب متوفرة، أنا من حليت عينيا متوفرة. متوفر. في كنا لا خدمة لا ما كاين والو. شوف انا ثاني يعني شوف انا ثاني دوك قدوة نتخرج من الجامعة ونعود كيما انتم، لا خدمة لا والو. بصح كي نقعد انا نخضع ناس راه حابتكم تقعدوا هكذا، ناس حابتكم ديما هابله، شبيبة هابله، شبيبة تضرك، شبيبة تخلوه كيما تقولوا انتم. مش حابينكم كاع تعودوا دير صح، واحد عنده طموح، واحد عنده هدف راه يمشي فيه، واحد راه عنده حاجة يسعى ليها، صح ولا ماشي؟ الناس راه حابتكم هكذا، الناس راه كي تشوف من برا تحتقركم، ماشي هذا الشيء، العكس راه في داخلكم راه طاقة، بصح انتم برك ماكش حابين كيما نقولوا تمشوها. كاين طاقة، انت دوك كيما كتشوفي روحك ميؤوس من حالك، تشوفي روحك صح ولا ماشي؟ كاين. واش رايح نقول لك، انا واحد من الناس طلع بديتها صغير ياسر. قد عندك انت؟ صغير ياسر، عندي واحد صغير ياسر. وش وصلك هالحال؟ السن تاعي صغير ياسر. قد في عمرك؟ ضيعت نفسك ليه؟ راضي في هالمنوال؟ يعني ها انت ترضى بنك كيما عايش فيه. علاه ما راك فاهم؟ واحد وما ترضاش، ما راك في بالي بصح واحد اخر ما ترضاش. علاه راك هكا؟ نفسك ليه؟ راضي نفسيا. في هالمنوال؟ حتى نفسيا راك توفر هذا الشيء، فهمت؟ ما كانش بدي تدخل المراكز بدي تلحقهم. حقهم عادي، كاين عناوين تواصل. دوك حنا رانا درنا، شوف حنا جينا نديرو في الرسالة هذه باش الناس كي تشوف هكا تعاون مع الشريحة هذه بالدرجة الاولى. ما يعني تلقاش يعني ما تلقاش. كيفاه ما تلقاش؟ حنا هنا جيناكم من وسط مجهول، مانيش انا ما على باليش بلي انتم راكم هكا. والله اليومين هذا انني نتفاجئ، صح هذا نعرفوا بلي راه في ال domaine هذا، صح انتم الزوج مستحيل اني نخمم اني نشوفكم في الموقف هذا. واش رايح نقول لك يا اخي، احنا بديناها في تقدر تقول بديناها كيف كيف، بديناها كاع مع بعضنا راك معايا. وتقدر تقول سقر، تقدر تقول تخمام تاع دراري صغار، تقدر تقول وكما كان يحكي لك قبيل قال لك متوفرة. مثال كي عندنا متوفرين دراهم، توفروا démarrage كاين دراهم، démarrage كاين دراهم، زيد شغل دار يكون ما على بالهمش انت جديد لسه داخل في ال milieu، ما يسكروش عليك، تم يمدوا لك دراهم. يعني المسؤولية ما على بال ثاني وين كتا هذا الشيء؟ الواقع. حنا رانا شوفوا، حنا كيما يقولوا حنا ديما نركزوا الحل وين، ماشي نركزوا على هذا الشيء قال علاه ونبدا نفتي لك، ماشي نجيب من نجيبها لكم من باب ديني ولا جاي نفتي لكم ولا جاي نقول لكم هذا الشيء راه باطل، هذه عارفينها كاع. وها حكى لي قال لي بلي هذا الشيء ما كاش منه، راك انت معترف. ما نقدرش نخرج من هذا ال domaine لانني خلاص لحقت الطريق المسدود وال vide قاتلني، راك انت مقنع روحك بالفكرة هذه. صح لي الفكرة. نحي الفكرة هذه من راسك برك نخرجوا بنتيجة. كنت تخلي الفكرة هذه في راسك تقعد انت ديما راك طالع نهار هكذا تجيب فيها تسرق في 30,000 40,000، تكريسي في فلان وتطيح لفلان وتضرب في فلان ورابح العيب مع الناس، واحد يشوفك هكذا ما تشتيش يشوفك هكذا. كيما قلت تكون ماشي اجتماعي. مش تكون تروح فيها كاع مع الوقت، شي يقعد لك المايح ما تخاف تموت كاع، شي يقعد لك. لازم نديروا حل، لازم نحن ثلاثة. يا.